هنعمل ايه؟ كاميرا حلوة. بس يلا. لا يا خينا، وحد الله. قوم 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 يا خينا، قوم اتقدم. ليه تعمل في روحك كده؟ مش حاجة مستاهلة والله. قوم. ليه تعمل في روحك كده؟ طلعتني ليه؟ امال اشوفك بتموت واسيبك قدام مني؟ ليه بس كده؟ طلعني. ليه بس كده يا خينا؟ وحد الله وحد الله. 4 سنين بتعلم في الجامعة، وحبيبتي اللي كنت بحبها سيبني وتروح تتجوز واحد تاني يا عم سيبها وجاهل لله. عشان معاه فلوس. يعني تنتحر يعني وتموت كافر؟ تنتحر وتموت كافر كده في البحر؟ هنعمل عشان ايه خاطرها يعني؟ يا عم روح وجه غيرها يا عم. ليه ما تعمل في نفسك كده يا انا صاحبي؟ حظ وحش في الدنيا، يا عم حظك وحش، سيبها لله بس. حتى في البنات سيبها وكل لله. حاجة حظ يا وحش. عم سيبها لله، سيبها لربك وربك مش هيخيب رضاك خالص. قوم بس صلي ركعتين. قوم يلا يا عم قوم. الحمد لله. قوم صلي ركعتين. قوم. مش عارف ايه اللي رجعني للدنيا تاني، مانيش عارف، كنت الواحد يموت احسن. قاعد غريب من انا نسيب. الله انت لسه معاك يا اخينا. ايوه يا عم لسه معدي يا لسه عم. مطلعك دلوقتي انت ونجيك من طلعتني الموت. اصلا من لسه اساسه. مطلعك من الوقت. ايوه يا عم خش طلعني. مش هطلعك ازاي يعني؟ انت عايز تموت انا يعني؟ عندي حريق سرعه. حرام ازاي يعني؟ عايز تموت؟ ايوه يا عم عايز اموت. طب يلا.